زغري دليا بنات المدينة
تسمع علينا احجي للي يا بلا بالوغني وبلا لليوم قصات نوريه وبلا العيقو وانتو تزرقو اشتجني العيقو وانتو تزرقو لبسو هالفل يا دي تحبو ولا لا تسلوني ولا تروحوني ولا تسلوني ولا تروحوني سلموا ناديهم يحبوا سلموا الغالي ناديهم يحبوا يا شباب ايش تسمع الكل اللي جاب العريس هانو بلا الهنو وزفوا الشجر يزفوا وعريسنا كمل دينو والعزب الله يهينا أنا الفنان أحمد الواحد
تسليله ونص القلب سهل وسيله ونص القلب سهل وسيله اسمع بس اسمع يا العين تندمع اسمع بس يا العين تندمع كانت ما تسمع الله يصبرني كانت ما تسمع الله يصبرني صاحب وحده وزفتنا زفتنا زفتنا شعلانا يا مي عايزة بال اليوم ويبس اليوم ويبس ولادي ولادي ما قد تعرف ما قد تعرف يا عزاء يا بسا بكم بلس بلس ولادي ما قد تعرف يا بسا يا همزة بكم بلس ونهني المين ولا المين ولا المين الله الله أرضني المين يا شباب حنغال مين يا شباب صلوا عليه وعلى آله وكب أصحابه ومن والاه حاجة فلايد من الفرح والسرور الله بالصلاة والسلام عليه الفرح حاضر بالإخلاص أروح النبي بأن الله يجعل في هذا الأرض الخير والبركة عن زوج العزبان ويعوض المرملي كلوا آمين
واللي عطي نفسه في الجنة وبسان وناج وزبيد Yeah.
Thank you.
وسيلة شفيق حمزة على أشفيق أشفيق مو بسيلة شفيق أشفيق مو بسيلة شفيق بس أنا لا أشفيق أشفيق مو بسيلة شفيق أشفيق مو بسيلة شفيق يا نجم لا أشفيق أشفيق مو بسيلة شفيق Thank you.
يحميه من كل عين. يحمي من كل عين على زميلي يحمي من كل عين. على حنايتي والشطرني بكيتي على حمام المدن يا الله بالخير. على حمام المدن يا الله بالخير. على يا
صلوا علي وعلى آل سيدنا محمد. قبل الأبيات تهنئة للعريس بلال الشجيري من الشاعر بلال الشجيري. قال مبروك لكم يا ذروة العنزي، يا من لكم تاريخ من سابق، تاريخكم بالفهم مع الفهم اكسي، واليوم شفت الفعل مطابق. ما جيت لاجل اظهر لكم نفسي، وانت افهم السابق مع اللاحق، لا تنقدوني لا ذهب حسي، قدي تهني واعمل اللايق. كلم مجاهد بس لا ينسي، احنا بجنبه ناقد وضايق، فما ودنا الاخفش ولا القبسي، وانت الذي بعد حسب الفارق، اعبر على الصالون والتاكسي وسلم الهيلوكس للسائق. اعبر على الصالون والتاكسي وسلم الهيلوكس للسائق، وافق علي هو قد فهم درسي، في جانبك وانت بخط واثق، خوفي يقع له مثل ما مرسي ويطيح ذاك الشام خشاهك. ومبروك للسلطان تترسي، بالفل والريحان متناسق، محلى بلال جالس على الكرسي، الله يهني عرسه الشارق، والمعذرة لا قدام حسي، والعفو لا شي قصره او عايق، وسلامتك. عزانك أبيات عبد الزمل مهدى للعريس من الأخ أبو محمد من نجم فرحان، يقول فيه: هنوا معايا يا رجال حفلة بلال، واهدوه بالكادي وعطر الياسمين، ما أجمله من يوم فيه زامل وبال، والضيف يرحب فوق راسي والجبين، ايضا مبارك للعرس صاحب وخال، ايضا مبارك للعرس صاحب وخال، واهلا وسهلا بالجميع الحاضرين. الاخ العاقل حاضر الصبارين للعريس والحاضرين، يقول: سلم لكم ما حن رعده وامطر، سلم لكم ما حن رعده وامطر، واسقى البلاد الضاميه ورواها، سلام يملي بحرها وملى البر، وايضا يملي قاعها وسماها، تفخر قبل بين القبائل تذكر، اهل الشام دي عارفين وفاها، اهل الشام دي عارفين وفاها، وفي العساره لا حضر يوم الشر، طول الحياة أعداءها تغشاها، وهد العريس أجمل عطر يتحضر، وورود محلى شمها ولداها. هذا الأبيات يقول أبو روان قال باهني وكلن يسمع، أبو روان قال باهني وكلن يسمع، بأبيات تقدع قديع، أبيات مثل اللون تبرق وتلمع من بحر صافي وسيع، بلا العريس قم غني اضر واسجع، بلا العريس قم غني اضر واسجع، بكل ما تستطيع، عريس مثل الملك غالي بعرش يتربع والناس حوله تضيع، عريس مثل الملك غالي بعرش يتربع والناس حوله تضيع، زفه وسمره لما الشمس تشرب وتطلع، والله يهني الجميع. الأبيات أبيات التحدي موجهة للأخ الشاعر أبو أحمد بلال الأضرعي من شاعر الصمود، يقول فيها: بلال بفتيك عن هذا وذه، بلال بفتيك عن هذا وذه، تراجل بالشعر ما فيه اقتراف، ما الفرق في الطب الحديث والشعوذة، والشعر موهوب أم هواية واحتراف، وما هي صفات الليث جنب القنفذة، وما هي صفات الليث جنب القنفذة، والثعل خشمة هل يطلق خشمة الزراف، وجهت إليك الشعر وانت نفذه، وجهت إليك الشعر وانت نفذه، لفتيتني وقعت لك بالاعتراف، واطرح وسام الشعر واقول لك خذه،
واللاف من وجهي عليك الانصراف. ولو أردت في باب ولو أردت في باب ولا ناخذه لا تلبسك ورقيك في سجن الجنة. وهي هذا جواب على الشاعر أبو روان الأبرعي برغم أنه اخترق فيه الصعبة. يعني من الشاعر بلا الشيبي لا تقول أحد ما اليوم عليها. هذا جواب هو جواب هذا جواب على حدك جدته هو هذا. قال يا مرحبا من عنس يوصل من قده ترحيب بالبدع حسب الاحترام بالله من الشيطان بان تعوذه وتقبل السبع السنين بعد العده ذي عمدي ما عرف بالصدر قالوا يحنده والحمد لله ما حصل فينا اختلاف. يا ابو روان من كان غاوي ننبذه بالميم بيم بارد لك والقاف قاف. قال يا ابو روان من كان غاوي ننبذه بالميم ميم بارد لك والقاف قاف. الشعر هوني مستحيل ان تاخذه من معها جسم حنك ما يخاف. الشعر هوني مستحيل ان تاخذه ومن معها جسم حنك ما يخاف. ما هكذا يا صاحبي تهديه له وهاجسي ما زال عينه بالمشاف ومن غرق في بحر شعري بنقذه معك معك لا منصر اخر مقاف. وهذا زامل الترحيب سهل عاد يدخل من الموضوع هذا ترحيب. ترحيب قال يقول ابو احمد هاجل هاجي اسمعي حتى جهاتك لا تكون اربع جهات باسم العريس حيا وصول الاضرعي ابو روان حياكم الله بالمياه والحاضرين حياهم في مطلعي كل منا خص باسمه وصفه. يا ابو روان كلن بجهده قد سعي والله ادري يعلم بما وسط النيات ومن تقردع عاد جدي قردعي ولا زمان الدنيا نهر الفرات وسلامتكم. محمد جهنم والامل باب كذاب وجهنم الدنيا علينا غريبه اخشان يا ابو الغدر من بين الانياب يغفل عدو الاخيط عن بنيبه وبكل خير اذكر خويه اذا غاب وغبت كملني نميمه وغيبه وانا بطيب اصليت خطيت من عاب من شفت حد معيوب غطيت عيبه انا بنفس الوقت سلمي وحذاب من وين ما جد دهر واجه لهيبه تعيش يا راسي معزز ومهتاب ما عشت توجتك بعزه وهيبه افتح لعزك باب واترك مئة باب ما هو نصيبك في الحياه بتجيبه. هذا جواب لشاعر بلال شيقي قلنا يا مرحبا شاعر مثقف جامعي شاعر نبض بالشعر بالسبع اللغات شاعر مخضرم شعرها احيا بسمعي شاعر نعده ضم شعر النابغات فاد امرؤ القيش في الاداء والاصمعي وابو روان اسطول بحر القافيه. قلنا والان يا طير الفرح غرد معي وحد العريس اغلى العطور الفاخرات لك يا ابن القنجيب ابارك واربعي اسبك تهاني وسحايب ممطرات. السلام عليكم. Thank you.
نصيبا أحيانا thank you.
Thank you.
قوي لهيبا يا خطيب الهضم لا داوي لهيبا تبكي بدل الدواء والحب يكمل نحيبي تبكي بدل الدواء والحب يكمل نحيبي
سعيد يا نسمة حلقت علي المدي يا ابوي يبكي الصبح لا ضحك ولا كركرك يبكي الصبح لا ضحك ولا كركرك يا ريح يا ريح يلي تدخلي لي وتعبوني يا ريح يا ريح يلي يديني محبوب قلبي صاحب سعيد ليلي بينا لسجن صاحب سعيد I'm not sure if you're